دابا اش كدير دابا بالاخر اشنو كدير؟ هذا هو السؤال. كنكمي. كنكمي. زيد شي حاجة اخرى، شي حاجة اخرى. كنكمي، مرة مرة كنشرب. زيد. مرة مرة كنشرب. زيد، voilà. هادشي اللي كاين، ولكن ما نبنيش. صافي، بغيت الواقع هو هذا، بغيت نكون واقعي، انا واقعي، صافي اسيدي، هادشي اللي كاين، ولكن قول لي يا خويا، دابا انت ان شاء الله ناوي باغي تقبل على اسره وتبني واحد الاسرة ودير واحد الزوج، ياك؟ السي، بقيت كتعرف على الانسان وصل لمنتصف العمر، السن 31 سنه، صافي، الله يجعل شي بركه. شوف سي دقيق، غير باش نكون معاك واضح، الانسان فاش كيوصل واحد السن وفاش نقدر ندير les bêtises، نقدر ندير شي حوايج خايبين، ولكن فاش كيكون الانسان كيدخل في الحياة الزوجية يعني bye bye. يعني انا عازب، نقدر ندير اي حاجه، نقدر ندير les bêtises بالثلاث، ولكن فاش كندخل واخا خويا، تفضل هضر مع السيده، تفضلي هضر مع السيد، تفضلي. السلام عليكم اختي toxique. اول حاجة نقدر نسولك، علاش دايرة toxique؟ يعني toxique واحد الانسان خايبه، شي حاجة سميتها toxique، علاش دايرة نسى toxique؟ السميه، نسى السميه، سولني على سميتي. سميتي امنيه، وانت؟ انا سميتي ايوب. كي داير؟ لاباس عليك؟ هاني الامور؟ لا، لا. اول حاجه، فين ساكنة في المغرب؟ فين ساكنة؟ ساكنة في الرباط، وانت؟ ساكنة في الرباط. انا قلت في مدينة اللي قال عليها الحسن الثاني حديقة المغرب، هي مدينة صفرو. الله يرحمه ويوسع عليه القبر. الله يرحمه ويوسع عليه، والله يحفظوا لينا الملك محمد السادس، الله ينصرو ويشافيه. شنو كدير في حياتك؟ اللهم امين. اش كدير في حياتك؟ نوريك les machines، نوريك les machines. ها هي محطوطة عندي هنايا، سير صبر، ها هي محطوطة عندي، الشتا، هادو les machines ديالي هنا. ما شفنا والو، ما شفنا والو، ما شفنا والو. لا، صبر بلا سي فخي. Les machines، انت الفخي، les machines محطوطين هنايا باش كنخدم، قلت لك كنخدم الارضيه، la mosaïque وداك الشيء. صافي، ماشي مشكل، ماشي مشكل. قول لي فين هي دابا؟ فين مشيتي؟ تفضل هضر. وريتك الدليل سي الفقي، راه ما كنهضرش انا يعني باش تعرفني واقعي، زعما عندي les machines هنا، عندي كلشي، راني في البيرو ديالي دابا. les machines ديالاش؟ les machines ديالاش اخويا؟ les machines ديال la mosaïque، عندي خدامه تيخدموا الناس المقاولين وداك الشيء. يعني شوف اختي، نقول لك واحد الحاجة بلا ما تسولي بزاف، انا مادام انسان قد براسي. لا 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 لا، red flags هذا. لا لا، شوف شوف، ما تقوليش ما تسوليش بزاف. واش انت حمق؟ لا، ما فهمتنيش، لا ماشي. اول حاجة حيد نضاضر، حيد نضاضر، حيد نضاضر، نشوف عينك بعدا. ممكن تكون حول. لا لا لا، شوف، خصني لا، حيدنا حيدنا. يقدر يكون حول. واسمح لي، انا ما نديرش نضاضر. قرب هنا، قرب هنا، نشوفوك شويه، قرب. سي فخي، ها انا، مرحبا. قرب هنا، قرب عندي هنا. والسي فخي، علاش؟ قرب عندي هنا. نضاضر. نشوفك. ما شفناكش، راك انت داير نضاضر اويلي. OK. وفين عايش؟ كيفاش فين عايش؟ عايش في المغرب. عايش في المغرب، اين مدينه؟ ربي السلام. اسي الفقيه، هذا كيتعصب بلا والو، كيسولك فين عايش كيقول السلام يا رب. سي فقيه، هذه راه سالفه، سولتيني على المدينة ديالي. انا قلتي لي اسفي، قلتي لي عاقلة على اسفي، ولكن سيدنا بزاف الله ديال يرحمه، قلت لك الحسن الثاني قال في حدائق الله المغرب. يرحمه، هذا كيهضر بزاف على هذا الشيء. وقلتي لي بالامارات، قلتي لي الله يرحمه ويوسع عليه، راني زعما ما يمكنش. شوف، انا راه الوالد ديالي، اسمعني اسمعني اخويا، انا راه الوالد ديالي خدم مع الحسن الثاني، عنده التصويره معاه، donc انت ما تجبدش لي الحسن الثاني. الله يرحمه ويوسع عليه، كان اعظم الناس في الحياه، هو القدوة ديالي. دابا حنا ما كنهضروش على الحسن الثاني، كنهضروا عليك انت. انت اشنو كدير في حياتك؟ فين ساكن؟ شنو حنا كدير؟ طالعين، شوف اختي، حنا طالعين من المعقول، مش طالعين باش ندابزو ولا باش نعطيو واحد الصورة خايبه، بالعكس، انا غير عطيت. نهضر بعدا les yeux dans les yeux. بعدا الراجل اللي غنتزوج به خصو يكون عندي في عينو، ماشي داير نضاضر. نضاضر محمود، وهضر، حيدوك نضاضر. يلا. حيد. راه حيت صافي، الانسان عادي. كتبان الحقيقة ديالو من قول عينيه. لي يا خويا، اشنو هما الشروط ديالك في الزواج؟ الشروط ديالي في الزواج، اول حاجة المراة السي الفقي ما خصهاش تكون كتخرج عينيها، هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية السي الفقي، المراة اللي نتزوج بها خصها تكون كتسمع الهضرة ديال الراجل، لان سي الفقي فاش كتكون المراة كتعلي الصوت ديالها على الراجل ما كتبقاش السي الفقي حياة زوجيه سعيده. كيفاش السي الفقي بغيتيني نتزوج وانت كتغوت عليا؟ السي الفقي راني راجل. اجي نقول لك، انت عمر ما سمعتيها كتغوت على باباك.